السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير يا البنات وفي أحسن الأحوال. كما وعدتكم في الفيديو السابق قلت لكم راح نحط لكم فيديو أو جزء آخر من مشتريات رمضان، وراني وفيت يا البنات، جبت لكم مشتريات راح تعجبكم بزاف مربي إن شاء الله. نتوما باقي البنات كونوا أوفياء للقناة وشجعوني يا البنات، خليوا لي القناة تطلع. حابة يا البنات هكا نغمض عينيا في الليل ونوض الصباح نلقى القناة طلعت لي يا البنات، كيما الوقت هذا راهي قناة 1000 وبيكم إن شاء الله. ماذا بيا تكون 2000 3000 4000، راني طالبه غير القليل يا البنات، ماشي طالبه المستحيل. هيا اليد في اليد، عبالي تقدروا عليها بربي ان شاء الله. وديروا لي j'aime، كتروا لي من les j'aime و les commentaires، ويلا بينا وكملوا البنات الفيديو للاخير. وبسم الله. هنايا هذا مسحونه، انا قلت لكم يا البنات لازم نشري سحونه، لا بغى عندي كل شيء نحب هكا صحن. نبداكم بهذا الموديل الاول. هذا شغل يا البنات جايين صحن يكون رزين ثقيل، مش هذاك الصحن الخفيف اللي القيس في بعضه يتكسر. انا صحن يعجبني كيعود رزين كيما نقولوا. شوفوا هنا قاعدة نوري لكم، مشيت غير يعني 3، كاين هما يجيو 4، كاين واحد يجي في النص تحت ال bol تاع الشوربة يجي صغير شوية. ما شريتوش البنات، شينا هكا بركة ال bol هذاك تاع الجاري ولا تاع الشوربة، وهذاك الصحن نحطو فيه المريقي، والكبير هذاك تاني نحطو فيه حاجة هكا، يعني ماهوش كبير بزاف، مليح بزاف. وصحنا منه ب20,000، يعني اللي تهزيه ب20,000، كي الصغير كي الكبير ب20,000. كما قلت لكم معنا هذا ما همش تاعي برك، شغل نروح مع دارنا نقضيو مع بعضنا ونجي نشارك. هذا النوع تاع ماما، انا شريت نوع خلاف دوك تشوفوه. شرينا 4 شغل، ما شريناش 6، وندمت يا البنات كي ما شريتش 6 يعني من كل نوع، شغل رخيص يعني ما همش يعني مرة خلاف ان شاء الله لا تلاقيش بيهم راح نشريهم. يعني 120,000 راح يجيو لي 6 الاخرين. المهم ها هو البنات الصحن تاعي انايا في اللون الاصفر. الازرق تاني يعجبني بزاف، بصح انا عندي في الازرق بزاف وال gris شغل يشبهوا لبعضاهم، حبيت نشري الاصفر. نفس يعني ال matière، يعني شغل ثقيل، مخدومة بنفس، ماهوش يعني خفيف ولا ثقيل كيما الاخر. وشن هو الرسمة برك واللون كيف كيف، حتى هو صحن ب20,000. ويعني هذا الموديل بالك عنده 4 سنين ولا، ودركا رجع كاين حتى في اللون الازرق كيما هذا، بصح انا نشتي الالوان الفاقعه. شكون اللي كيما انا تحب الالوان، نحب الاصفر، نحب الاخضر، بصح روح وربحك نحب ناكل في صحن ابيض. المهم هذا هم يا البنات الصحونه تاعنا، بما انه العيلة تاعنا صغيرة شينا شغل 4 بك 4، ومرة خلاف ان شاء الله راح نلحق. وشوفوا اللون الاصفر هذا تاني كي لقيتو برك حبيت نضيفو. هذا تاني البنات شغل يجيو فيهم اشكال والوان، فهمتوا، مش غير نوع هذا، كاين صغير كاين كبير، كاين يجي قلب كاين يجي bol. كي تهزوه يا البنات ثقيل خلاه، ماهوش هذاك اللي يجي خفيف ولا ويجي غالي. normalement ب60,000 او صغير، بصح ب60 ولا 50. حبيت برك نشريها كنحط فيه حاجة هكا معاه في الطابله باه يكمل ال service. وهذا نتاع هذا les ramequins ولا les verrines تاع التحليات، تاع salade de fruits، تحطوا لا بغا مكسرات هكا شغل مع service تاعي. المهم عندهم قداه الاستعمالات مليح، فيهم les couleurs. انا ما نحب les couleurs، ما نحبش نتقيد بلون، يعني ما همش تاعي كذا نهضر نتاع دارنا. نحب انا ما نتقيدش ب les couleurs بزاف، نحب هكا تشكيله بها. كاين يحب يتبع لون واحد. هاد البنات ما همش غاليين، بالك ب45,000، 6 ب45 ولا 55، على ما اظن 45. ما همش غاليين يا البنات. قلت لكم تحطوا فيهم salade de fruits، تحطوا فيهم اي حاجة حبيتوها. لا بغا صحنه واحدة تحطوها هكا، مثلا ديك الصفرة نحطها مع ال service هذاك، نحط فيها بغا هكا سلطة تاع betterave. المهم عندهم قداه الاستعمالات، مش العبد لازم يتقيد. كيما قالك الكرتونه salade de fruits، لازم salade de fruits، حطوا فيه اي حاجة. هذا هي البنات، هذا فيما خص هذا. وهذه البنات القرعة تاع الزيت، هم خرجوا بخي المرة هذه الاخرى القرعة تاع الزيت. بصح هما بناتي لمنا ملاح، بصح خفاف ما نعرف كي يتعمروا بالك يوليو ثقال. هذا بنات انا هذه لقيتها مع هذا السوطاس هذا ولا من تحت، كان يتباع وحدهم. انا لقيتها بنات 170,000، ما نعرف بنات لي غالية ولا كي عاد معاها هذاك زيادة. ب170,000، وجاية كبيرة ماهيش صغيرة. وفيها شغل الكيل، فيها شغل بالملي، يعني تعبروا هاك مثلا الواحد تاعكم. وفيها داك القفال تاع السيليكون مليحة بزاف، surtout كي عاد فيها البومبو. وهذا هي البنات، نحط فيها زيت تاع اللي نطيب بيه. انا شتيت يعني يكون نفس الموديل في واحد صغير بنحط فيه زيت زيتون، زيت عرب، بصح ما لقيتش، لقيت les modèles خلاف ما خلاف. ان شاء الله لا كيش باش طحت فيها راح نشري تاع زيت. وهذه البنات السلة ولا الكربايه ولا المهم جاية ظريفة وصغيره. في المشتريه تاعي سابقه شاركتكم تاعي جاية شغل شكل هكا تفاحة ولا هذه شغل عند بلا درعين هذيك، وهذه عندها يديها جاية بالك ب55,000، يعني ما همش غاليين، يجيو صغار هكا مليح، ما تحطوش فيه كمية كبيرة، تحطوا فيه لا بغا الفاكهة لا بغا شغل مملحات، مطلوع، اي حاجة. وهاد بنات les anneaux عجبوني كون جاو كبار شي نلبسهم بقاط. هاد بنات الخواتم هادم ولا les anneaux هادم تاع السرافت، هي تباع الوحدة ب10,000، ولا تحبي تشري كيما هاك 6 شغل على قد service، ولا هي الحبة ب10,000. وهذا من البنات راكم شفتوهم بزاف، هذا نتاع الشناوه نقولها منايا، اي حاجة تاع البنات تاع الشناوه دوك يجيو شغل عندهم حوايج بزاف عملية كيحتاجها العبد. كيما هذا بنات مليح بزاف، شغل تغطي فيهم في عود ما تغطي بمغطى ولا porte-manger ولا حاجة ما عندكش، تغطي بهذا. جايين سيليكون ومحكمين الاغلاق. دوك نجرب لكم في صحنه وتشوفوا شغل تعود عندك مثلا porte-manger تروح لها القفال كيما حنا نساوين يروحوا لنا بزاف، حاجة هكا قرعه راح لها قفالها، فهمتوا؟ هو اللي يحب يشري منهم بزاف خير، لانها ما فيهمش نفس الحجم، فيهم الصغير الكبير. مثلا احتجتي حاجة زوز غلافات صغار ما تلقايش. المهم هذا بنات يجيو عارفين قداه حبه ب25,000. شوفوا هنايا الصحن مثلا فضلت لكم ماكله في الصحن، صحن تقدي تخبي فيه لانه ماهوش بلاستيك، ولا ديري له باك غطا كيما هكا وانتي خبيتيها وما يديرش هذيك الريحة ديال الفريجيدير، ولا تحافظي على الماكلة تاعك. هذا هي البنات، هذا هم يا البنات المشتريات تاعي الجزء الثاني. واللي ما شافوش البنات الجزء الاول بقاو برك في نفس هذا الفيديو، دوك نوري لكم، درت لكم برك مقطع مجمل هكا. واللي حابة تشوف بالتفصيل وتشوف الاسعار تدخل برك القناة تاعي تلقاه فيديو يعني كامل فيه الاسعار وكل شيء. هذا هما البنات مشتريات بسيطة. انا لازم يا البنات الناس يقول لك لما تشريو من، انا لازم هكا عندي قانون في راسي، رمضان كي يعود يقرب لازم هكا هو نفرحوا بعمنا تاع عباده والصوم وكل شيء، بس اختي نفرحوا به، نشري حاجة جديدة لو كان حاجة يعني، ولا ونو انا ما نقنعش بحاجة صغيرة. المهم اللي ما شريتش ان شاء الله تشري، تدي فكرة وينوب عليها ربي ان شاء الله وتشري معيناتها، واللي شريت بصحتها، وربي يدخلنا رمضان بالصحة والهنا ونصوموه يعني مع عائلاتنا، واللي فقدوا عائلاتهم نقول لهم ربي يرحمهم ويوسع عليهم. وهذا هي البنات، وهذا هم المشتريات تاعي الجزء الاول. درك نوري لكم تاع الجزء الثاني، هذا الجزء الثاني درك نوري لكم تاع الجزء الاول. ان شاء الله بكم تكونوا ما مليتوش من الفيديو، ان شاء الله كون درتو j'aime. واللي داخل جديد القناة تاعي نقول لك مرحبا بك، قناتي بسيطة تلقاي فيها ان شاء الله شيء اللي يعجبك، نشارك فيها روتينات ومشتريات كيما هكا يعني بسيطة راح تعجبك بزاف. وهذا هم البنات المشتريات تاع الجزء الاول. قلت كما كنتش ناوية يعني نشريت الجزء الثاني ولا شغل كيما نقولوا ناب ربي ورحت شريت. هذا تاع الجزء الاول فيهم اكثرية تاع الخشب يعني تاع البامبو. شريت هذيك تاع porte-louche هذيك، وهذيك اللي فوق بعضها نسيت واش اسمها، وهذيك السلة تاع الفاكهة، هذيك التفاحة شغل تطبق تتقفل وتتفتح، وهذا تاع اللي نطيبو فيهم في ال four، والكيسان واللي غامكه هذا يدخلوا لل four تاني، وال plat هذا كبير تسربيو فيه. وهذه السلة اللي عجبتني بزاف شريتها ماما، تقطري فيها مثلا بوريق ولا هكا بطاطا. المهم وهذه الخضرة، هذه الشبكة البنات حاجة مليحة بزاف، هذه تحطوا فيها الساشيات اللي الساشيات هذوك اللي يحطوا ديما في البيوت الجزائرية، تلقاو حاطين ساشيه فيها ساشيات بزاف. هذه مليحة يا البنات، تملك الساشيه تاعك وسهلة باش تجبديها. هاد هم البنات المشتريات اللي حابة نشاركهم معاكم. هنا بقى لي غير نقول لكم يلا bye bye، وديروا لنا j'aime، ومع السلامة.